خالد، تعرف نورس؟ نورس، تعرفي خالد؟ صار هذا خالد؟ ايه، c'est un trans. بسم الله، عسلامة اخويا خالد. نعم اختي نورس، عينيك شابين يا j'adore. بسم الله بسم الله بسم الله، رمضان خويا، شبيك؟ لا، يسطب يسطب التغزل، اوي اوي اوي. اوي اوي اوي، واش خالد؟ تجيني راس راس. وين راس راس؟ نربحك يا خو. والله غير نقعدك. تحلاف. شوف شوف، نقول لك حاجه، انا من هذا ال côté عندي الزهر. الضربة التاليه، حبيبنا هذاك فينوم واش يقول لي؟ قال لي انت بديت جديد، تجي تربحني انا ويرجلك ذا منا، ضربته aller-retour. البارح نورال بدات ترجلك ذا، ضربتها aller-retour. راك شايف؟ تحب تزيد التاير، روح نريليك ثاني، normal. انا وسمني فينوم. ما اسمكش نورال ثاني، بصح نريقليك، كونك هاني. نقول لك حاجة رؤوف. اه خالد. رؤوف، نقول لك حاجه. اه اختي. اليوم نربحك انت ونربح الجن ونربح فينوم ونربح كاين، نربحكم كامل اليوم. صح خالد، ما عطيتينيش رايك كاع في la coupe. دير كالربعه. la coupe. اسمع. الاخر شكاره تاع الزبل وانت تبان يا خو اسمه شغل سباغيتي ولا اندومي. اقسم بالله ويطيح لك، ماني مسؤول عليها. غانو نخرج كش ما تقولها. قالت لك داير، عاودت لك هذيك الهضرة تاع شكاره تاع الزبل. واش هذه صاحبي شفت؟ والله غير عليك نخرج وتهضر واش تحب. انا في رمضان، خليهم رمضان يا رب. يا اخ نعطيك اربعه، ادخل عصا بعد الله. ودي يا اخو، راك عارف واش كاين، راك عارف واش كاين. انا عارف واش كاين بابا، شوف في ال live وسما باش تفهمني. صح، حشمي على روحك، حشمي على روحك. من بعد يوصلك vocal. حاب تصبغ شعرك rose؟ اكتب خالد، اكتب خالد يخرج لك. رؤوف، حاب تصبغ شعرك؟ بعيد الشر خو، احنا نديروش هادو الصوالح. الا راك حاب تصبغ شعرك، ارواح راس راس. وعلى هذه. صح، راك حاب بولا ولا ماكش حاب؟ جنجون. صح، كاين حاجة يسطب. قول والله غير تلعب على شعرك. يسطب يدخل رفيق الشاوي. لا، تحوس شكون يدخل. رفيق الشاوي يشطب وزديرام يشطب، هادو الزوج يشطب. سواردهم حلال وما تسليش شكون يدخل عندي. يشطب. طيب شو نجيب انت حاجة؟ تلعب هيا تلعب، ما تلعبش. يكتبوا لها فيها النشيد الوطني راس راس. اسمع، بركا ما تقطع في خالدة، لا ندخل فيك بالدماغ. خالدة، les hommes عليك. خالدة ولا غادي نشتيها، بصح راني زعفان منها، لازم تجي تراضيني، لازم تجي تراضيني. الجن، العب له، راني حنغلق ال live ونجي عندك، العب له. جبهة. ما لعبش باش نلعب الشكا، ما يمشي يمشي امشي، ما نلعبش. خالدة، والله غير نبغيك والله. تعال شرس والله ما تلعب. رؤوف، تلعب؟ ما نلعبش، بطلت. علاه خايف؟ يقول لك نغلق ال live ونجي. يا اخي زعما ربحت فينوم وربحت نورال. شرلي شرلي اللي دخلت دوكا، شرلي شرلي يرحم بابا. لا لا، ما تشرليش déjà، ما تدخلش روحك بالهيبه يرحم بابا. يا تصبغ شعرك rose. ما سبقش علي rose، نحو بولا انا وياك.